السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هنعمل مع بعض الفايش السريع، هنعمله بطريقة سهلة جدا وهنعمله زي الفران بالظبط وبطريقة سهلة جدا جدا. ده نص كيلو دقيق عندي اهوت، 3 كوبايات دقيق ماشي، ومعلقة كركم صغيرة ومعلقة محلب صغيرة، ودي الخميرة نفعلها زي ما احنا عايزين، ودي كوباية مية كبيرة جنبي، والزيت بتاعي جنبي. خلاص هنجيب الخميرة بتاعتنا مفعلة زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، هنزودها شوية مية علشان خاطر نعرف نشتغل. خلاص لانها تقيلة ماشي. وهنحط عليها الكركم ونقلبه كويس. ليه بقى؟ عشان انا لو حطيت الكركم كده بودر على الدقيق مش هتبقى فيه حتة ملونة وحتة مش ملونة، وانا عايزة العجينة كلها لون واحد. خلاص لما دوبته كده تمام خلاص، ودوبت معاه المحلب كمان بالمرة. خلاص وبالمرة هحط له معلقة الزيت، انا هحط معلقة زيت مش هكتر، خلاص مادة دهنية بسيطة خالص. فاجي احطها بالمرة عليهم علشان خاطر يبقى كده كل مكوناتنا على بعضها. خلاص رشة الملح طبعا انا حطها على الدقيق زي ما اتعودنا، الدقيق احط عليه رشة الملح بتاعتي. نجيب بقى ايه الدقيق بتاعنا اهو عليه رشة الملح، وهنيجي حاطين عليه كل المكونات اللي احنا عملناها دي بالشكل ده. خلاص وهنبتدي نعجن كده في العجينة، تاخد معانا المية حسب ما تاخد ماشي، هتاخد معانا حوالي كوباية مية. خلاص بالشكل ده تمام كده. لما لمت معايا اهيت هنزل بقى بايدي بقى ايه اعجنها كويس علشان خاطر ايه اظبط العجينة لحد طبعا ما تلم معايا وتبقى تمام تمام بالشكل ده. خلاص ده القوام بتاعها، جميلة جدا بتبقى ناعمة بالشكل ده. خلاص كده هسيبها يا دوب ترتاح شوية، مش هتخمر، ترتاح بس شوية. خلاص وهنقسمها كده نصين. خلاص وهاخدها كده افردها بالشكل ده على رخامة ولا صينية ولا المقطع بتاعي اي حاجة. خلاص هفردها كأني بعمل بفرد رغيف. تمام كده، مش يعني ايه هرقها جامد، لا هتبقى بحوالي سمك سنتي او اقل من سنتي. خلاص هفردها لما تبقى معايا بالشكل ده تمام كده، وهمسكها اعملها زي ما عملنا في العيش الفينو. هنبرمها كده، طبعا انا مش عاملاها باي دقيق ولا اي حاجه، شوفوا عماله تلزق اهيت مش قوي بس عشان خاطر تمسك معايا وتقفل معايا بسهوله، عماله تقفل على نفسها بمنتهى السهوله. طبعا العجينه جميله جدا بالظبط، فطبعا مريحاني جدا في الفرد وكده. خلاص كده زي الساندوتش، وهنقفلها من هنا ومن هنا زي ما عملنا بالظبط في رغيف العيش الفينو، رول بالشكل ده. وطبعا يا الصاج يا صينية ألمونيوم، وهنيجي حاطة فيها ايه الشكل الفايش بالشكل ده. خلاص كده يا جماعة. التاني فردته بنفس الطريقة اهو، وهاجي عاملة رول تمام واحدة واحدة بالراحة ما تقلقيش. شايفين لونه جميل جدا ازاي، والعجينة معايا لينة جدا ولا في اي حاجة، سهل جدا جدا. وقفلته من هنا وقفلته من هنا وحطيته في الصينية بتاعتي عشان يختمر بالشكل ده. شايفينه رفيع ازاي؟ شوفوا بقى لما يختمر هيبقى عمل ازاي، ملا الصينية خالص. تمام كده اخش بقى اخبزه. ما شاء الله عليه زي ما انتوا شايفين، هو ما خدش معايا حاجة في الفرن، تلت ساعة على 180. خلاص وهبيته او اسيبه كام ساعة لما يبرد خالص عشان خاطر ابتدي اقطعه. يعني طبعا ما سويتهوش جامد، يعني ما محمرتوش قوي لان لسه هدخله الفرن تاني يتحمر. خلاص انا خليته بس استوى، خد معايا من تلت ساعة لنص ساعة حسب حرارة فرنك على 180. وهقطعه بالشكل ده طرنشات زي ما انتوا شايفين، سلس وجميل جدا اهو. ده اول واحد. وكل ما بيتيه بقى يعني انت بيتيه علشان خاطر ايه تبقى إيه سلس معاكي في التقطيع اهو. وادي التاني. ما شاء الله نص كيلو دي يا جماعة عمل لي كمية محترمة، وحاجة طبعا عاملاها في بيتك ونضيفة جدا اهو زي ما انتوا شايفين كده. هجيب بقى صينية او صاجة وهاجي فردهم فيها علشان خاطر ادخلهم الفرن تاني على حرارة منخفضة تمام لحد ما يتحمص معايا ويبقى مقرمش جدا، برضو مش هيغيب معايا.
خلاص. طبعا ايه تحميص ده براحتك واللون اللي يعجبك، اهم حاجة انه يوصل للنتيجة المطلوبة. طبعا سهل جدا ومفيهوش اي حاجة. ارجو يا رب تكون الحلقة عجبتكم وتكون سهلة، وان شاء الله انتظرونا في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.